ولد عمي جات تشاطئ كما يقولوا في قطر، حضرت الشمطاء. سلام استاذة. شراك دير هنا انت؟ كيفاه؟ ما فهمتكش استاذة. ما شاورتش مع تاع السودان؟ لا، انا نلعب مع الجزائر. تاعش لعب الله يجيبها لك، البالون في جهة وانت في جهة. لا لا، والله غير لعبت حرارة. كنت غير تخبط. استاذة، حمبوك شوفي لي بوقرة باش يدخلني نلعب. ياه. قلت لك هضري لي مع بوقرة باش يدخلني نلعب في الماتش جاي. دوك نزيد نهضر معاه باش يديرك تجيب البالونات ماشي تلعب. نتوما بروحكم نكارين الخير، كاع واش درت l'équipe ما كبرش فيكم. شا نقول لك، روح الله يلاقيها لك. Salut maîtresse, ça va؟ ايوا انت كيفاه تشد البالون ما تطلقهاش؟ حسبها خبز. Non, non, j'ai dribblé bien le joueur pour marquer. يا passer لصحابك الحسان خير ما ندعي عليك قفة. اه ياسين. Oui, mon frère. غير ما تبقاش تكثر مع الهضرة، لخاطرش لا دعات عليك طفرت عليك، كما يقولوا في قطر طا طا طني. Ah bon؟ انت غير شدك المردوم خير ما نعاود لك. اصاي استاذه، انت كل يوم جايبتها مورايا، خاطر اللي فاتت شوية وتروح لي carte mémoire تاع راسي، كما يقولوا في قطر قريب اني افقد الذاكرة. بوبكرة وراه؟ راه داخل. بلايلي صاحبي، هذه هي. قلت لك خلي لي شوية طعام، كملته كاع. بوقرة ولدي، اللي ما راكش قاد عليها غير خلي المانيطة بالفاضي. Non non، راني محضر كل شيء استاذه. اي ان شاء الله نربحو.